مرحبا بكم من جديد سيداتي وسادتي. انتهت المباراة بين النجم الرياضي الساحلي والهلال السوداني بهدف لهدف. كانت هناك حالات تحكيمية في هذه المباراة، والحكم المصري محمد معروف منصور لم يوفق في بعض القرارات. ولكن حتى نقف عند حقيقة الأمر، طبعا أرحب بالكابتن جمال شريف خبير التحكيم في بي سبورتس. كابتن مساء الخير. مساء الخير، صباح الخير زميل خالد وضيفيك الاعزين والساده المشاهدين. كما اشرتم، طبعا انا تابعت فقط. هناك حالتان سنتحدث عنهما، واعتقد القراران كانا خاطئان في هاتين الحالتين. الاولى طبعا كان في الدقيقه السادسه، وكان هناك هدف الغي لفريق الهلال. هناك لاعب من فريق الهلال في موقع التسلل، لكن هناك لاعب قادم من الخلف الذي لديه السهم الابيض يتحرك. طبعا حركه اللاعب موجود في موقف التسلل لم تؤثر على قدره هذه الحاله الثانيه. طبعا هناك حاله ارتباك من الحكم الذي رفع رايته واخفض رايته مره اخرى. هنا في الحاله الثانيه ايضا كان اللاعب عند تمريره عرضيه، كان اللاعب الاخر الذي تلقى التمريره العرضيه واحرز هدفا كان في موقف صحيح، لانه كان متاخرا عن الكره هي اقرب الى خط المرمى. اذا في كلتا الحالتين على الحكم هنا المساعد ان يتريث. هنا رفع رايته دون ان يدرك بان هناك لاعب اخر قادم من الخلف، وحركه اللاعب الذي هذه اللحظه الكره كانت اقرب لخط المرمى من اللاعب الذي مرت له الكره العرضيه، وبالتالي ايضا في تلك الحاله ايضا ليس في موقف تسلل. لكن الحكم المساعد بعد ان اخفض رايته اصر على العوده الى القرار الاول الذي كان خاطئا، وكان يحتاج ان يكون شجاعا. وهذا يذكرنا بمباراه نهائي كاس انجلترا بين فريق الارسنال وفريق تشيلسي، وكان هناك هدف مبكر للفريق الارسنال، والحكم كان شجاعا عندما رفع رايته وعاد عن القرار، لأن شانسز كان في موقف صحيح في تلك المباراة وأحرز. كابتن، سنعود إلى الحالة الثانية، ولكن نذهب الآن من جديد إلى الملعب. هل كان الهدف صحيح حتى في الكرة الثانية؟ أنا أعتقد أيضا الحكم طبعا لم يحسفه التقدير. هنا حكم قريب وكرة ثابتة، وهناك ارتقاء من قبل حارس النجم الساحلي الذي أخطأ بعملية الارتقاء، لأنه استخدم قدمه أو ساقه اليمنى. سوف نلحظ بأنها هي التي صدمت اللاعب، وهناك عملية ملامسة. هذه الملامسة لا يستطيع اللاعب بهذه الملامسة، هذه ليست دفع. اللاعب حارس مرمى هو متقدم، وهو نلحظ كيف أزاح بيده أو بجسمه يد اللاعب، ونلحظ قدمه اليمنى هي التي ارتطمت في الجسم وفي الساق أو الفخذ، وبالتالي هنا فقد توازنه، مما أثر على قدرته على لعب الكرة التي سقطت فيما بعد إلى الخلف. إذن الالتحام موجود، هذا الالتحام طبيعي. وحارس المرمى هو الذي ساهم بهذا الالتحام وساهم بإضعاف قدرته على لعب الكرة، وبالتالي كان يجب على الحكم أن يكون أكثر شجاعة بإعطاء الفرصة بتسجيل هدف آخر لفريق الهلال السوداني. طبعا كان ذلك تأكيد لما قاله الكابتن رشيد مهدية على أن فريق الهلال تعرض لقسوة تحكيمية ولظلم تحكيمي. شكرا لك كابتن جمال الشريف. طبعا سنعود إليك.